سرحت يوم تمدقنا هنا جيجنا سراويت زبوي ويان حرنة تقراي مسمح حازوتو زخونو ديمقراسيا ويان تقالستي إثيوبياويان حبيرو نقف عنيا سراويت الدرق حامشيشو منبر منقست زخونت أديس أبابا حراب موسى ناي لعل عسر شديش عمتات مرير برتاو تقاللكم بعوت كزازم غيرلو أب تاريخ كلت ولودوتات تقراي كلتين معالتات نناي بعلن رزين ترقم زلوان بدمن بعصمن جاقانو دك هزب استقهدا تاريخاويان وتادروان عوتات استحفظولن عبلب هزب تقراي زنت ألت زي هاسس زخر قديفان زحلفها معالتاتين سنة إسران حدن كلتشحن 13 عام تمرتن قنبوت إسرا شحن 983 عند علامة زمدب نرزنتن ترجم نسأنتن كلتين علاتات بمنص الربح حزب تجراين رزين ترجم تجراين انتي مسل نزب الحساب زجلس إمو كسام زام مدباتنا حبيركمنا نختصنحو أدمنا إيو بارو بتولد ماجست يزيدن بار سراويت يمهالونا قرنت على موتات نكناك ونجمرا أب تاريخاوي تعلت قنبت إسرا خوينا ندحريت 33 عام تملسنا نتشعوزنا برخونتات بزتوسنا ملكعو نملعال نفتن دحر عوت وفروال اللين حوحات إيهو دقزمر حسراويت كابدسي كسابت أرما برزالو كبابتات حارا دحر مقبارو كأتسئلو أبز صعب وفرو وقاقن نكتما دي سابا كمزقوات أتسرا بفتسوم زد أرات أرين برن كابزبتو وساقي 13 قنبت الشحن 983 عام تمرت مالتون دحر كتما دسي كاب سراويت درق حرام خانا اتوم ان 10 عامتات عن منبر سلطان دايبوم تصنحو كونرال منغستو هايله ماريام سلطانهم راح ريحهم ناب زومبابي مهدامهم عاوت إيه ودق زي قرنا مسألة زخدلو وان نيرو بزخونة 16 قنبت شحن 983 عام تمرت إرترا ملو كاب درق حراد حرم خانا 4 معالت تصنحو تقادل تحوحات إيه ودق نكتما دي ساباب مقصصار عاوتهم بخمز ملكو عقاوحو قلاتكم زخونة جيجنا سراويت زبوي ويان حرنة تقراي مسمح حازوتو زخونو ديمقراسيا ويان تقالستي إثيوبياويان حبيرو نقف عنيا سراويت الدرق حامشيشو منبر منقست زخونت أديس أبابا حراب موسى ناي لعل عسر شديش عمتات مرير برتاو تقاللكم بعوت كزازم غيرلو إسرا قنبت زتفليت معالتي آنيرا بحدقز اتوم كابد دبيت جميروم نعسر 7 عامتات عبرخان جاكان كرتت زبولو تقادلتي فرمس وقتهم زرأيولا بخالق قز لما اتي بقوانكو خزاربن مسال عرسو سانن عرس محدران تقراي كرقاقز اللو زبهاق هزبي باتهم مريقو زلأخم دقو عبتا تاريخاوي تعلت نخلو حتوتاتو ملس زخون عاوت أما قابر سألاتو بدم وفيات تقادلتو زرقاقز ألا فلي تعلتيا قنبت إسراء ፕሬዝዳንት መንግስቱ ኃይለ ማርያም የሥራ ጉብኝት የሚያደርግ በመምሰል ወደ ዚምባብዌ መኮብለሉን አንድ የመንግስት ምክር ቤት ቃል አቀባይ ገለጸ። መንግስቱ ኃይለ ማርያም የሥራ ጉብኝት የሚያደርግ በመምሰል ወደ ዚምባብዌ መኮብለሉን አንድ የመንግስት ምክር ቤት ቃል አቀባይ ገለጸ። ግንቦት 20 የኢህአዴግ ሰራዊት በአዲስ አበባ نابسنا إسران حدن ملس نابتا بفصوم دراما وزخون عوت وفرالولا دينجت كم وحوحتا سماي مسيلا زبرقت معالتي زعلت من البات كوحودات والكسبات وصائي بخمز فتنة فتسيمو بزيت حسب قات أمي كتكستي يلوز حسب أكال أين برن إلكا كتزارب الله تدفر كأسبتاويت معالتي آنيرا سلزخونا دما دحرتي نشومون توارح مملأتا دهيدقو بورد راح كسمع تسأنها حزب تقراي دنجت جاقانو دقو عبحانتي تاريخاويت معالتي نزبزح خفال تقراي حراوز يوم كتمام قلز تقوصات سيروم زبل بالسرات نتسمع بفتسهم قوصات سيرو زي خيل سمعي تنصباريقو
نتا ورقاويت علت دما نمغلاص بزخبد كونت صمبيلوا لعل زخونه تاريخاوي هايمانوتاون وتادراون عوت تأمر سرحتي يوم تمدقنا نصصر كلتي ان تاريخويان معالتات ولاكوا سنه 21 كونت غنبت 20 كلتي ان اب استفلالي معرفات قال سستغهدا ننبينو ترغمي هلون نحزب تግራይ ግን كلتي ان كبارنتن ጭቆና نملقا نايستغبره مري ربرتاو قالسي فرزر ايلن وقوبات علتين برقص سنة 21 جنا أب إيد سألا أزلو خبابتات تግራይ حاران كيوت استرخبت مقر تعاود تخوننبر مجمر نايتي فرا ألبو قعزو كللم حاران كلل عفارن بمخانا زوق سوا وقناتون وحودات يكونون انتخونا قن إذا تاريخاوي تعلت أبلعلتي نايدق حيلة أخاخيبو هزبو زج أفجفة مزيقاتاتو أبقزاء مريتهم كم كال أي زيقا قوتيرو بتقراونتهم طرح كشقررون كحفرون زخ على سرعات مقور عوت نايز تحافسلو وفرا ألولا مخنبتيت بمخانا قن كبري قباء يسمعني يلوه انبلا يسمعني يمتح انبلا وإذا سبيبو عذاب حضروا مفتح وتولي ورغبوا غنبت إسراء كمتي أم توينا نمغلاط زفتنايو نخلهم مسرتاو حطوتات تغارو زملست علتيا مسل عرس محدرا سبعون ديمقراسياون مسل بعبي ودما نتبواغا زيتمن صوري نفاس سلام النصانتن زمصات علت سلازخونت برزنتان بتزفترتو صلوان ترغمن كابسن 21 كونه كاب كالوت تاريخوين معلتات حزب تግራይ فليكت بلي غبرا يخون امبر دحر سنة 21 بفلاي دما دحر مقوصصار دسين كومبولچان بوغن بلصغنا نزقربه ناي درድር حساب مرحتنا تزقبلو نيروم كساب ጫፍ ደብረ ብርሃንን ጣርማ በርን ከምጓዓዝ كساب ጫፍ ወልቃይትን ሕሞራንን ተዝخيد ትርጉምን ጣዕምን سنة 21 ون ልክዕ ከም ጉንበት 20 መማዓዘ ዝብሉ ወገናት ውን ውሑዳት ይኮኑን أموداتا قعزو تدقاقامي وياننت قالس حزب تግራይ بوحلول دبلوماسياو صعرن نقوحت مرحتن تنكور وتادراو عقمن نحنساب نحوارو نبقعو ولودوتات كابتي زمن نحلو زمتص كوينا تعرفهم بروفتان سلامن زنبرولا تግራይ كتفطر يقبا ملأختي تارجت ميديا ايو سلام